طيب، كيفاش ننتقلوا من الايجابية السامة نقولوا الايجابية ايجابيه، يعني ما تبقاش سامه؟ voilà، الايجابية اللي هي طبيعيه. طبيعية تماما. هي اننا نتقبلوا مشاعرنا. يعني انا كندوز بواحد الفترة عصيبه، غادي نتقبل انني كندوز منها. c'est vrai que ما غاديش نخلي راسي تنطيح، OK، mais غنتقبل انني نحس بالحزن، نتقبل انني نحس بالغضب. حنا دابا في المشكل اللي ولا عندنا شائع، وانا كيجيو عندي الناس في العياده، هو كيجيو تيقول لك ما خصنيش نحس بالغضب، علاش كنحس بالحزن؟ كاينه شي حاجة qui va pas؟ non، tu es juste un être humain عادي طبيعي، كدوز من واحد المرحلة اللي هي صعيبة في حياتك، خاصك تعطي لراسك الحق. بما ان دابا ولينا كنشوفوا في les réseaux sociaux كلشي كيصور غير اللقطات الفارحه من حياته، donc كيسحب لنا راه كاع الناس كيعيشوا غير ديما فرحانين. Donc حنا ما تنعطيوش لراسنا الحق، كنوليو من غير اننا عايشين المشكل وعايشين الحزن ديالنا وكنتجاهلوه، كنعيشوا la culpabilité ديال اننا كنحسوا بهذوك المشاعر. donc كيولي حزن على حزن على حزن، وكيخلي هذا المشكل ما غاديش نقدروا نتجاوزوه بطريقة سهله، بالعكس غادي نتجاوزوه بطريقة اصعب، لاننا حنا ما عطيناش راسنا الحق اننا نكونوا نعيشوا هذاك المشاعر الغير مريحه.